شي مصيبة ولا شي حادثه ولا شي كارثه، باش ملي غنبدا فهمتو، غنبدا نطلعها، ما يكونش لك كتشفى ولا شي حاجه. ولكن راه كاين الاستحمار، باش نكونوا واقعيين. اول حاجة هاد ال post رجعت من الموت اخوتي، شكون كتبو؟ ها ثاني رجعت من الموت اخوتي، يعني انه هو اللي كتبو، يعني الحمد لله سلامات. الواحد ملي كينوض وكيبوستي واحد la photo وكيقول رجعت من الموت خوتي، يعني quand même كنعرفوا ان القضية ماشي كي قال لنا عبلو بين الحياة والموت محتاج دعوات. oui كاينين، نقدروا نقولوا كاينين des blessures، ولكن ماشي بهاد الدرجة اللي صوروا لينا. OK، ثاني شي هاد ال post اللي حطات ماما قالت لك دعيو مع ولدي. حنا كنا عارفين ماما ما كتكتب ما والو، قالت لك هي كتعرف البوطونه، كدير الزن كيبدا ال AdSense، كدير الزن كتقطع. هادشي عارفين ولا ما عارفينش؟ المهم نتوما غتخليوكم في الفيديو. كذلك المتاجره الحيوانات الدريات بالرجوله، زنزان زنزان البنات زنزان. المهم هادشي كامل غنهضروا فيه. سمحوا لي اليوم صوتي تعبان، ولكن ما يفوتنيش انني قبل ما نبدا معاكم نبغي نسلم عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنشكركم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات، على les messages الزوينة ديالكم. aussi pour الناس اللي سولوا فيا علاش ما حطيتش البارح. خوتي بعض المرات كيفهمتو كنبغيو نديرو stand by، فهمتوني؟ ما يتقاداوش الجهد، يتقاداو هادو ما يتقاداوش خوتي، والله غير العكز ماشي شي حاجه، غير راه هكا عييت شوية وصافي، ماشي rien de grave، mais صافي بقيت كنتفرج كنشوف كثروا الحوادث، الحياة والموت، ها المتاجره، شد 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 الاستحمار. المهم السيد حنا كنحمدوا ليه السلام، لا يعطيك اخويا شي حاجة ما تضرك. ولكن دابا غندخلوا للصحيح المصحصح. دابا واش ما كيبانش لكم هاد التريكه المتاجره؟ ما كيتاجروش باي حاجة كتوقع. bon OK، واحد المصيبة كاينه، oui راه كاينه، حنا راه ما كنكروش انه كاينه وان السيد تضرب وراه شفنا الحالة ديالو هادي، راه ما غاديش يختلفوا عليها جوج. ولكن المشكل في كاين هو انه هاد الناس au lieu باش غيمشيو مثلا مع داك السيد اللي هو مريض، نقولوا OK ايه راه مشاو وشافوه، ولكن ماشي الوقت ديال ان كلشي. تخيلوا هاد العائلة اللي كاع عندهم قنوات، شكون ما خدمش بهذا الموضوع؟ يلا قولوا لي. كلشي مورا هي حطت post، ها خدم عبلو، قال لك عبلو كاع راه صافي صيفط لنا السيد صافي، قال لك بحال شي عيش مع كي داير، يشرح الحاله، يطمن على الاقل الناس، حيت كيف ما كان الحال اي واحد عنده متتبعين. اخوتي والحمد لله رحنا تخلعنا. انا رزربت لكم الصوت حيت عبلو خصكم تشوفوا في 1.5، فهمتوني؟ la vitesse تبقى يكشكش، ما مالو كشكش البارح. الحمد لله راه كان غادي، وقعت داكشي اللي وقع، قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله ملي شاط العمر. المهم راه غيمشي يدير القبص، راه عنده واحد العين مريضه، راه غادي يدير هذا، راه مشى دار سكانير كدا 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 كدا. السيد راه ما هوش في نقولوا في la réa ولا مضروب، oui كاين مشكل، oui يقدر يكون مهرس، oui هذا راه سمعنا قال لك غيجيبوا القبص ما يجيبوا القبص. donc voilà راه كاين الضربة وكاين، ولكن ما كنشوفوش واحد le soutien. هذاك الوقيته اللي طلق فيها عبلو ال live المفروض تكون حدا امك، ها وهاديك عبله حداه تلقم ليه، قولوا ديروا فعلوا ترك. نتوما دابا مشكلتكم شناهي؟ هو انكم كلكم كنتم مستورين، حيت انا ردا على هادشي اللي قال عبلو، كلكم كنتم مستورين، كنتو نتوما كتنصبوا في الخفاء، وهذه حقيقة. جاب لكم ربي كحلة العفطه تفرشوا، ها حيت حتى اللي قلتي ما كانش هادشي. حنا دابا نناقشوا معاك، قلتي المحاكم، انت ما عندك بو محاكم، يعني كتقصد تريكتك. oui كانوا سمن على عسل، جات السيد هو غلط فعلا، ولكن المصائب تكاثرات. البنت كانت كتقول لنا حنا حتى جات قالتها هي، قالت لك حنا المحكمة وداكشي كنا كندوزو من حداه، بابا كان كيدوز من حداها، كحلة العفطه، ها زنزان زنزان كنا في الامن والامان. ها غا الشريه الملاوطه، الجدة ضربتها بتكربيعه، ها هو هذا تا هو تقمط، هو وديك البنية تا هي مسكينه الله يشوف فيها، راه ما نبغيو مسكينه ديك الدريه ملائكة، وتا هو ما نبغيو ليه حتى حاجة خايبة، لانه كان غلط في قنوات et tout، ولكن في الاخر قال لك انا غنبعد et tout، هو مع البقاء بقى علينا لا عزاء للحاقدين ونحن حقيقين. حنا هذيك الشريه نحقدو عليها. ودابا حنا حتى الا بغينا نحقدو غنحقدو على ديك الشريه. ها دويو سمعتنا نهضروا على الثلاجه، عاد خرجت قالت لك تي ديري لنا داكشي القوالب، الريدوات مالهم كانوا هابطين وطلعوا، يلا جبدي لنا الريدوات. وعاد البارح كتبين و lave-vaisselle شاعله الثلاجه. وما تيقوش فيا، راه كتكون كتصور المناظر وتخبي وتلاقي وتشاقي وتلاقي، attention خطيرة جدا. ما علينا، المقطع الاول اخوتي سمعتوا البنت كتهضر اش كتقول، قالت لكم شرحت الموقف حتى هي تبزبزات كاع طلقوا بزبوزهم. عارفين البنت هادشي ما يجيكمش غريب، لانه البنت راه في ال mode ديال الجد. السيد مسكين كان في واحد الحالة اللي الله ما بغيتش نحط لكم دوك المقاطع كاملين عندي بالصور، ولكن احتراما لداك السيد ما عمرو كان في يوتيوب وما عمرو ما هذا حرمه الميت. السيد tellement خلاوه بوحدو مشاو كيوجدوا الحدث، قالت لك كحلة العفطه باغا طلقات عندنا سوالف. السيد خرج طاح في الزنقة. البنت شنو غدير؟ elle va pas rater l'occasion وغتنوض وغتوثق داكشي. ها شتو باش كيخدموا، شتو علاش حنا ماشي بحالهم. شكون فينا ولا فيكم ما عمر ما وقعت عندنا شي حاجة؟ اغلبنا راه بلا ما نهضروا. انا راه ولدي قسما بالله والبارح طاح في ال sport رجلو كاملة، عرفتو داك الدينار اللي كيتصور على الكويريه، واحد الحالة ما نعاودش لكم تشوفوا التصويره، منظر ما كنقولوش البقه، منظر بشع. قالت لك شفتو عينو الزروقيه البالون، باش كنقولوا منظر مؤلم، منظر كيضر في الخام، ما كنقولوش بشع. البشاعه ما كنقولوش بشع عال صاحبه الاجازة، كنقولوا واحد المنظر vraiment مؤلم touchant بشع. صافي حتى هي جاب لها ربي bricole، زدف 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 زدف، ناضت شرات للدريه gaufrette وقالت لها زيدي يلا جابنا ربي bricole. دوات البنت قالت لك انا كيسولوها مالك معاها ما مالك معاها، قالت لهم داكشي اللي قالت ما توصلش، قالت لك ماشي من حقها وبالقانون دابا غيتحزموا لها. وقالت لهم انا غتشوفوا من هنا لقدام ما غنبقى مع حتى شي واحد. شنو قلت لكم في الفيديو ديال البارح؟ قلت لكم هي باغا الاستقلالية ديالها، ولكن هذا لا يعني انها غتطلق بزبوزه مع باها، وهذا لا يعني انها ما غتكونش مسيطرة. علاش؟ لانه غيدويها ولا متها ولا غيعكسها، غتقول ليه فلوسي 60 مليون. ولا تنسوا انها كانت قاصر انذاك، فلوسها معيزو، هذا راه ما تنساوش. يعني غتكون هي كيف ما كانوا قايدة عليهم، قايدة وغتبقى قايدة. انا قالت لهم الثقة احسن، انا ما غنمشي الا كان شي مناسبة bien sûr كي تشوفوني مجمعين. كيف ما تواصلوا معنا ناس وقال لك راه في السبيطار هذيك بولده وهذيك بنتها وشي مدوى مع شي، كتبغي دير ديك السينما. راه قلت لكم هي كتستقوى في الفيديوهات. مالنا ياك لاباس شنو مالنا؟ بحال البارح كتقول لهم في ال live كيفاش كتقولوا لي ولدي ماشي سوقكم؟ لا حيت قلتي ان نبينو ماشي سوقكم وتحديتو ما بقيتي تبينو. ما لاحظتوش واحد الحاجة؟ غنخلي لكم واحد النويطه تاع النهار المناسب عاد غنقول لكم. تحياتي للسيدة اللي كتفرج فيه وراه عارفه راسها شكون. ما لاحظتوش الوليد ما بقاش كيبكي؟ اللي لاحظها يخليها لي في تعالى من نهار جا دبا ما بقاش كيبكي. اللي لاحظ هاد النويطه كتسمعو كيبكي، هو غتقولوا لي لا كيكون لا راه حتى شحال هادي كان كيبكي وكنسمعو. المهم امر من بعد غنفكركم في هاد النويطه. وليد صغير الله يحفظه، حنا حتى حنا بغينا كتربي ما تبقايش تبيني لنا الولد هادشي. ما حنا ما كتقول لهم في ال live انا ما دويتش على هاد النقطة، ياك لاباس ماشي لا حيت قلتي لنا ما سوقكمش وتحديتي وقلتي غنبينو. ها مالك ماكم ما كترضاوش حيت القانون هذاك. من هنا وغندوزو عدادي حتى هي. وخليت لكم ايضا المقطع ديال زين بغيت نضحككم. كحلات العفطه فوق جا كلشي كلشي. هاد الزلزال عمرو ما ضرب، ما عرفت انا بعدا في خلوقي ما نعرف. انا مواليد 1985، الا هو ضرب موراها ضرب مور الثمانينات لهنا ما نعرفش. المهم انا في عقولي عقلت ملي ضرب الزلزال هذاك الاخر، هذاك حضرت ليه ما نكذبش، هذاك حاضر عليه، هذا ديال الحوز. هذاك النهار اقسم بالله العلي العظيم كانت عندي الطيارة، نزلت المغرب مع شي 9 الصباح، 9 الصباح بالضبط، نضرب مع الليل. ولكن هذا اللي قالت لنا هذاك، لا هذا الاخر اللي دوات عليه ماشي هو هذاك، لا ماشي هو هذاك، هذاك واقيلا شي واحد ضرب خفيف الحمد لله، ما كانوش. الحمد لله ما كانوش وفيات، ويا ربي تلطف بهذوك الناس ديال الزلازل. كحلة العفطه في عهدها شافوا كلشي اخوتي، واش فهمتوني؟ كذلك كتشوفوا هنا كيفاش هما ما كيراطيو حتى شي occasion باش انهم كيخدموا. OK، كيخدموا. donc الناس اللي غيجيهم عجب انهم خدموا بهذا الشيء، non. شوفوا الدريه طلعت فيديو، وكاع منكم راكم عاقلين انه على داك القطيط اللي كان مات، طلعت فيديو اخرى كتقول لها ما تحاديش، واخرى وداروا لنا وثقوا دوك اللحظات ديالو كتبكي وكدير. كذلك واحد الفيديو عند شنتوكه تاهي لقيتو، ولكن طويل ما بغاش يتحط ليا وما كنبغيش في 4 دقائق. هذا شنتوكه تاهي راه كانت صورتنا بواحد الفرخ كان ديال ولدها البقار، البارح شاده تصور لنا بالمش، واليوم راه كيدور مع الاتات. ما تخلعوش منه زعما، ما صافي. الناس خطيرين ومستغلين. وعلاش هاد الناس عندهم الربح السريع؟ ما عرفتش انا القنوات اللي كيدافعوا على واش ناقشوا هاد القضية ديال القط ولا لا. اختفى، اختفى البنات. زنوبه مولفاه غادا كتقلب عليه، والمفروض غيدخل عليكم اختي واحد كائن ما عمركم ما شفتوه، surtout كحل وبداك هذاك le danger اللي صورتي، بنتك غتخاف، البنت تستنسبي، واش فهمتوا؟ اختفى. ماذا سوف نقول بعد كل؟ ما لاحظتوش البقى شنو قالت؟ قالت لهم وقف معايا، وقف معايا وعارفني ما عندي حتى واحد. فين خوك المهندس؟ فين هو؟ فين خوك المهندس؟ فين هو؟ ها فين عائلتك؟ فين حبابك؟ شريتي دابا كاين التواسع، كنتي كتقول لنا شحال هادي ما عندي فين يجيو وهما غيبغيو يبانو وكدا ويقدر تشد منهم. دابا عرفتي عندك التواسع يتوضروا دابا، عرفتي دابا راه هما في الكراج وانت طلعي الفوق، ما كاين كاع اللي يشوفوا، ما يجيوش زعما يباركوا لك الدار الجديده. تعرفت قالت لهم وانا ما عندي حتى واحد. المفروض اللي غيقول يقول مثلا انا واحد السيدة ما كنعرف حتى شي واحد في هذه المدينه، انا واحد السيدة يقدر يقول مثلا الواحد انا مثلا bon ما غنقولش براني، حتى حد ما براني في بلادو، وكنا حنا خوت وحباب وما كاينش التفريقه اللي بغات دير لنا هاد الكحله العفطه هادي. دخلتي لهم بركة مسعوديه. شوفوا خوتي دابا راه كيوجدوا البوكرش. ها هاي الدريه قالت لك فاجعة قبل خروج مع خروج بابا وتتحفظ. صافي راه حنا قلنا لك نهار الحد غيخرج مع الصباح، تكذبوا على عباد الله وعقل هو الايام بيننا. وهذيك الهضرة اللي كانوا طلعوا وقالوا في القناة، قالوا لا حكا تزادتو يومين ما تزادتو يومين، كذوب فكذوب. وثاني غنبرقوهم راه واخا ما يديروا التصوير حتى لهذا، ولا كان غيديروا اللايفات راه غيديروا ال live وغيبان نهاراش. OK ما كانوش غيديروا اللايفات غيبداو يخبيو في الفيديوهات، غنبرقوهم حيت حنا ديما كنحطوهم بالدليل. مالكم نتوما شكون محن معاكم؟ كتحصلوا ديما كتحصلوا. ولكن راه والله عيب وعار انكم كتاجروا بواحد المأساة ديال واحد. انا ما شوفوا ما غنقولش لكم هو لا غيكون ضد، وعارفوا ما دي خدمتم وهذا هو اليوتيوب وهذا، فهمتوني؟ ولكن حشومه كاع مشيتو درتو ديك اللعيبة ديال ما كاينش منكم اللي غينوضوا يشوفوا في ديك l'état، surtout ان البنت هضرات وقالت لك شوفوا منين جيت انا، ما عرفت جات مع شي 6 ولا 7، وهي شوفوا فوقاش تلقات ال live وقالت لهم باقي هاد الساعة كيتسنى السكانر. اي نعم حنا كنعرفوا مثلا كيقدر يكون الزحام في المستشفيات كذا كذا، كيكون autre service مثلا اللي بغى le confort ولا شي حاجة يقدر يمشي لواحد la clinique يخلص باش كتكون نقولوا كتكون السرعه، فهمتوني؟ حيت راك عارفين المستشفيات مثلا ديال الدولة كيجي لهم كلشي وكيكونوا عندهم الحالات في les urgences، كيكون بزاف د الحوايج. كي قالت هي الاجراءات سير خلص من هنا، سير جيب هنا، كيصيفطوهم سير، قالت لك صيفطونا قالوا لنا سيروا شريو القبص. par contre مثلا ملي غتمشي باش تشري واحد le confort ديالك تقدري تمشي لواحد la clinique، بحال كي دارت البقه نهار الزوف بياصه سرن سرن عبلو يتبعها ب live. شي ما تعرفوش ديرو كلكم دمليين. لا هو السيد مقصح واكل اخوتي، اما فهمت هو واكلها، mais je ne pense pas que عنده شي حاجة مثلا لداخل في الراس. علاش؟ لانه هو اللي حط story، وهادشي اللي غيخليني انني نقول انا هو اللي حط story وكتب رجعت من الموت اخوتي سلامات الحمد لله، الله يشافيك، اللهم لا اعتراض على قضاء الله، كنا معرضين لهادشي، غير هو الموتور راه خايب، الموتور الضربة كتجي. انا كنت كنقول انه موحاش كان داير ال casque، ولكن خوه قال لك راه كان داير ال casque، وتعرفوا عبلو خصو يبقى يتوسع وجوده جيدة ومع الحواجز مع كانش عنده الاجنحة، هو الكلمة خصو يخرج من العرام، ولكن الموتور صعيب. فهمتوني؟ ديك البنية تا هي قال لك الحمد لله ما وقع لها حتى شي حاجة. سير اخويا حيدو، وعرفوا راه ان كي قلتو نتوما كتقولوا العين، هذا قال النعبلو، قال لك العين الغين، ما كاين لا عين لا غين، كاين الفشر وكاين كنا معرضين لهادشي، كنا كيطرى بزاف ديال هادشي. اقسم بايه الرحمن، والناس اللي كتعرفني انا ما كندويش بوجه مخفي، كندوي بوجه مكشوف. كنت في اليوتيوب ودرت اجهاض ديال توأمين، حتى شي واحد ما جاب لي الخبر. غبرت oui، دابا نقدر نقول لكم واحد 2 ans دابا، وانا راه القناة عندي من 2021. غبرت oui، mais ما شكيت، ما قلت، ما rien rien. وكان هو السبب ديال هذاك الاجهاض في نقص مخزون ديال الدم، لانه فعلا غير باش نلبس واحد الكبوط ونهبط للطوموبيل، داك الكبوط كله ولا دمايات. والوقفه اللي وقفت انايا باش غنتسنى الطوموبيل يديوني، لانه كان ما يمكنش غنتسنى l'ambulance ولا شي حاجة، كلها كلها كلها، لدرجة انه صافي اشهد ان بكات عليا ماما، كلشي بكى عليا، لانه داك l'hémorragie ما بغاتش تحبس، vraiment ما بغاتش تحبس. والناس اللي كيشوفوني من العائلة راه يعرفوا هذه حقيقة. non طلعنا عادي، تشافينا، نضنا، جمعنا الشعاكيك، دهنا المستحضرات، جلسنا عند المتتبعين، ما خدمناش بهداكشي. زنزال زنزال، راه كاع كنا حنا كقنوات منتقده البنات كاملين، اغلب وحده فينا كتكون واقع عندها شي كارثة، كينوضوش يبقاو يشكيو ويخدموا بهاد المواضيع. لا اللهم اجرني في مصيبتي، انا لله وانا اليه راجعون. دعواتكم الاخوان، حنا مالنا ça va ولا؟ كاين الناس كتختلف الاخوان، كاين اللي كيبغي يخدم بهادشي وكاين اللي حنا، وكيقول لك لا حكا نتوما دولنا على عائلاتكم وتريكاتكم فشر، من حنا بحالكم كاع هاد القنوات كلهم اللي كتعرفوا عليهم عن النص الفوقاني. donc voilà، كان هذا هو الفيديو ديالنا، لا تستغربوا لا تتعجبوا. بالنسبة لموضوع ايه ما بغيتش نهضر عليه البارح، لانه السيدة هي متاثرة بالعاطفه، فهمتوني، باغا تطلق بزبوزها، فهمتو، بانوا لها الديور كيتشايروا خوتي، وبان لها داكشي سير اختي، ما حتى شي واحد ما غادي يوقف معاك، ما عندناش الكرون بالضواو. اذا الناس تعاطفت معاك في واحد الموضوع لانه فعلا ظلمتي، ولكن دابا راه وليتي majeure et vaccinée، كتعرفي اش كديري وتتي عارفه من اين تؤكل الكتف من الاخر. وهذا هو اللي كاين اخوتي. يوسف الله يجيب لك الشفاء اخويا، تريكتك خدموا بك بالرجوله، ما عرفتش انا يكون شي واحد فيهم طرات لي شي حاجة واش كنتي غتخدم به ولا شي حاجة، ولكن اللي كيخليني انني اطمئن على حالته على حالته على حرف جر هكاك. المهم داكشي ديال الجر تلف ليا، ما علينا. اللي غيخليني نطمئن على الحالة ديالو هو انه حط واحد le poste، donc هذاك le poste ملي كيقولوا رجعت اخوتي، donc راه هو اللي كيدوي، donc ماشي بحال كيف ما صور لينا عبلو، ولكن خاصهم يخدموا، فهمتوني، حشومه. السيد كراكم واقفين، كراكم مشيتو، كراكم دخلتو، كراكم مشيتو درتو، جيتو جلستو انت في فلت ليه هاد ال bricole، جلستو طلعوا بحال والو تنتفخ اليوم تاني تخرج طلعوا به فيديو، عيب وعار عليكم قسما بالله. يقدر هو تاني يخرج ويقول لك علاش دويتو عليا القنوات المنتقده، ولكن حنا كنقولوا هذه حقيقة اخويا، ما بغينا حتى حاجة خايبة. الله يحفظك ويحفظ جميع الناس اللي عندهم دوك المطر، انا نخاف منهم. عمرني في حياتي اقسم بايه الرحمن لا عمرني ركبت مور شي حد، لا عمرني سكسو، jamais de la vie. نموت من الموتور، نخاف ما نقدرش عليه الموتور تاع الله يحفظ، راه الافات كتوقع، ولكن الطوموبيل شوية قادروا نقولوا تقدر تجي في الحد، الموتور راه فاصل. سمعتوا الدريه قال لك تلاوحوا في السما بجوج، الله يحفظ. البقه قالت كانوا غاديين عندك كحلة العفطه طريقه كحلة. وهذا هو الفيديو ديالنا، j'espère تخليو لي الراي ديالكم في التعاليق. je vous remercie infiniment. مرحبا بالناس اللي يلاه دخلوا، خلاص الناس اللي معايا في القناة الدار داركم، مرحبا والف مرحبا. خليت لكم راحة، صباحكم مبروك بالربح وبالتيسير، الله يحفظكم والله يسر اموركم. مع السلامة.